طلعوا ثلاثة علينا، قال لك الحق منعونا من دخول السينما عشان لابسين جلاليب صعيدي. قوم ايه بقى؟ قوم يطلع نمبر وان عامل فيديو يقول له انت ملتك ايه؟ انت ابوك هندي؟ انت ابوك من روسيا؟ عشان ما الناس بتروح في كل حتة بالجلاليب الصعيدي وبيتشالوا فوق الراس. ايه الهبطان اللي احنا وصلنا له ده؟ يعني اعملوا حاجة تتصدق، اعملوا حاجة تخش العقول. مش طالعين تقولوا تعيبوا في كل الناس اللي بتلبس جلاليب وما رضيش يدخلوك. ليه مش هيرضوا يدخلوك؟ ليه؟ من امتى والجلابية الصعيدي بتتمنع؟ ده بشوات مصر اللي بيلبسوا جلاليب صعيدي، ليه هيمنعوكوا؟ اللي عاجبني في الحوار كله ال 40 ثانية اللي طلع فيهم نمبر 1، قال له انت امك روسية؟ انت ابوك مش عارف من كوالالمبور؟ الجلاليب الصعيدي ليها احترامها في كل مكان في الدنيا. فانتوا بقى الدنيا كده وبتاع وترند هابط عشان صاحبنا دعاية الفيلم والدنيا تكسر الدنيا، وانا رقم واحد ايرادات، وانا رقم واحد طيارات، وانا رقم واحد ممثلين. فمش كده يعني، ما تاخدوش معاكم الصعايدة، يعني ما تجرهمش معاكم، عشان الجلابيه الصعيدي دي تاج على الرؤوس. سلام عليكم.